الله يساعدك بويه. هلا بويه، حياك الله. اقول بويه، شو عايف رزقك وقاعد هنا؟ شو تسوي؟ جاي اقرا. ايش تقرا بويه؟ كتاب طلبته من واحد من ربعي. ادري بيه بويه، كتاب ادري بيه. جابك على هذا الكتاب؟ ما تدري هذا الكتاب اذا كضوا بيدك يعدموك؟ ادري، يخافون من كتاب. لا ابويا، ما يخافون، صدام ما يخاف، لو يخاف كان ما قلب على البكر ولا عدم جماعته البعثيه على مود السلطه. هذا الكتاب ترجعه، وهاي الصوره هم تشيلها وتقطع علاقتك بصاحبك. ابويا، ما بينا حيل احنا. حاضر حاضر حاضر، هاي الصورة شلتها والكتاب راح ارجعه لصاحبه. ما بينا حيل. امشي امشي، خلينا نشرب لنا استكانين شاي. تعال، عازمك، تعال. يلا، رحم الله بس والديك. المهم صحتك بويا. رحم الله والديك.